باقي شادين الطريق ديالنا لتوبقال. من دابا بديت كنحس بالبرد، وهذه كانت المشكلة ديالي الاولى، حيتاش هاد الحوايج اللي لابس ماشي ديال الثلج. باش ما تزرفش اكثر كان خاصني نقلب على الحوايج في امليل، ولكن بالقصوحيه الراس اللي عطاني سيدي ربي قررت نكمل بهادو اللي لابس، واخا غير ديال الصيف وعاديين وما كيحبسوش غرام ديال البرد. مالنا على هاد الروطه؟ مع الوقت. شحال الساعة؟ شحال؟ فوقاش كنا هنا؟ شحال الساعة؟ فوقاش كنا هنا؟ 9 ونص، دابا 11 ونص. 12 قال. عاد. 12 وقسمين ديال ديال ال retard، حيتاش ال guide، ما ال guide خصك، ال guide خصك، الحوايج خصك، بزاف ديال التبرزيط. هما كيقولوا البرد، حنا غادي نمشيو نشوفو. هذا ما كان، ياك السي صالح؟ هي مرحبا مرحبا، نعم. السي صالح. واخيرا وصلنا للبداية ديال التسلق ديالنا، وصلنا للبلاصه اللي غادي نحطو فيها رجلينا في الارض ونبداو التسلق ديالنا. وهنا كانت المشكلة ديالنا الاولى انا وهي ال guide، حيتاش باش تطلع لتوبقال خصك ضروري ال guide.